وين القانون؟ وين القانون؟ طبق القانون. الوضع. واش طبقتي القانون؟ عطيني عقد. حنا انا وياك الجلسة الدستورية اللي مبنية على القانون. وخرجتي على المدينة وخرجتي علينا. وادخل جدول الاعمال، وادخل جدول الاعمال. ولينا كنحشموا نخرجوا للزناقي، وحشمتينا حنا، حشمتي السلطات، حشمتي الساكنه، وطلب منا السماحه، طلب منا السماحه، طلب منا المدينة السماحه. انا غادي نستجيب، طب كمل النقطة ديالك. ادخل جدول الاعمال. هذه كلمة كانت. السيد الرئيس، السيد الباشا، السادة المستشارون المحترمون، الاخوة الاعزاء الذين نحترمهم ونقدرهم، الاخوة التي تجمعنا معهم صداقه واخوه، الله يرحم لكم الوالدين، كل ما عنده علاقة بالسياسة ولا بالانتخابات له مجاله. حنا اليوم جايين باش نناقشوا نقط، ناقشوها، وافقتوا عليها مرحبا، ما وافقتوش عليها مرحبا. واش انت عاونت كتطبق ديكتاتوريه باش تعرف الحقيقة المواطنين؟ السيد الرئيس، السيد الرئيس، ادخل جدول الاعمال. شوف هذا الله يخليك. يا استاذه، ما خليتوناش. خليني نحضر راسي، خليني نحضر راسي. الاخت ما باغيش نجبد معاك لانك انت ماشي رئيسه، انا كنتكلم مع رئيس، ماشي محاميه. الله يخليك دخلي سوق راسك، خليني مع الرئيس. ما تدخليش معايا، ما تدخليش معايا. انا كنعرف مزيان، كنعرف اي واحد هنا، انا كنعرف اي واحد في الانجليزي. الله يخليك ما تخلينيش ندخل معاك في غلط. هيا يا ساده. عامل الثقة، انا مع الرئيس. شوف. خليني مع الرئيس. غتهضر على جدول الاعمال، كون ساكت. واش نهضر في جدول الاعمال؟ سي عبد الله، سي عبد الله، سي عبد الله، اسف كام، الله يهديك، الله خديجه، الله يخليك، الله يخليك. السيد الرئيس، راك انت اللي خاصك تبغى الجلسة تمشي تشعلها وتشعل الفتنة بين المستشارين. راه منذ بداية المجلس وانت كتشعل الفتنه. الى اخطا السيد المستشار نبهه بطريقة ما تخليش الامور تمشي بهذا. من بداية هذه الولاية وانت كتخلق الفتنة بين اعضاء المجلس، راه حشومه هادشي. راه شوف المدينة فين وصلت. لكن سيروا الجلسة السيد النائب. وكتسيرها، سيرها، سيرها بعقلانيه. السيد النائب، خذ. والله يخليك، وانت والله نهار اللي دخلنا لهذا المجلس وانت كتخلق الفتنه. اذا داروا لك وقف، طلب من السيد باش يتدخل، عطا الامور باش تحل هادشي. انت كيعجبك هادشي، كيعجبك بان طول الصداع طول الفتنة وتبان الصورة ديال المدينة بان فيها الممثلين ديالها كيسيئوا ليها، وهادشي كيعجبك. حنا راه كيسيء علينا، حنا راه كيسيء علينا، راه كنخرجوا من هنايا. دوز الله عليك التصويت، دوز النقط. سي عبد الله، سي عبد الله، الله يبارك، الله يخليك، الله يخليك، الله يخليك، الله يخليك. سي عبد الله، رجاء، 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 ندخل في نقاش شوية، رجاء، الله يبارك. صافي صافي صافي، غندخل في نقاش جدول الاعمال. السيد الرئيس، ولكن في نقاش جدول الاعمال، واخا انه الناس اللي كنقول معاك شي وحدين كيبغوا يدافعوا عليك، علاش غيدافع عليك؟ يدافعوا على راسهم، يدافعوا على راسهم. خذ جدول الاعمال. كل واحد بغى يدافع على الرئيس يدافع على راسه. انا الساعة رئيس دخل معاك جدول الاعمال. واش هذا جدول الاعمال اللي حاط لي قدامي؟ كتقول لي مثلا غادي تعطيني انت افتحاص مالي ديال الديكتاتور، وانا كنقول نجي تاخذ قرار، كتقول لي غنجيب افتحاص جدول مالي. الاعمال ديال النقطة صاحبي اللي معروض علينا. والنقط راه ما كانوا فيهم هنا محدودة، حتى وحده ما ناقص حتى شي لجنة. وكنناقشوا في النقطة السادسه. سي عبد الله، سي عبد الله، سي عبد الله، سي عبد الله، الله يخليك، الله يخليك. سير. تدخل اخر؟ لا احد. المصوتون بلا. اخوان، عاونونا في العملية ديال حساب نصر الكتاب، الله يجزيكم. المصوتون بلا. 29. ممتنعون؟ ممتنعون؟ كاتب المجلس. السيد الرئيس، ما حسيتيش الممتنعون والموافقون ولا؟ طبعا التوجه تاع المجلس. لو كان إلا ما. دابا صوت يعني غادي تصور لينا على انا ممتنع. صافي، حنا صافي. شحال كاين من الممتنع؟ غير لان راه هادشي راه ماشي دستوري هذا. نعم، لا أحد. المصوتون بلا.